هذه السلسلة هي سلسلة كوميدية. يتجول بين شخصيات كرتونية وشخصيات كرتونية حقيقية، فهو من محض الصدفة. الله يسمح لينا. الشركة الحيط énergie منظمة واحد ال tournoi في البحر، واللي ربح ماشي تعطيه 20 مليون. خاي لقجع الحبيب قلبي. الله يسمعنا اخبار الخير معاك. كاينه واحد ال tournoi في البحر منظمها الشركة الحيطي énergie، واللي ربح ماشي تعطيه 20 مليون وكاميو د الزبل د الطاليان. واجي فاين ماشي؟ تبعني نقولوها للدراري، 20 مليون وكاميو ديال الزبل ديال الطاليان، وهمزة واعرة هادي. دراري، راني جبت لكم واحد الهمزة واعره. راه حنا جبنا لكم واحد الهمزه. بحال بحال اصاحبي، راه كاينه tournoi في البحر، والفرقة اللي غلبت غادي تدي 5 ديال المليون. لا وا السي القجع، اسكت. 5 د المليون وكاميو ديال الزبل، وانا غادي نكون معاكم راجل، غادي نقسم معاكم ديك الشي في النص 50-50، انا ندي الفلوس وانتم ديو الزبل ديال الطاليان. هادو هما القوالب وشكرا. حنا ما عمرنا لعبنا في البحر وخاصنا نترينو على اللعب في الرملة. العز، نهبطوا نلعبوا في البحر. الدراري، علاش ما نمشيوش للغابه؟ راه فيها شجر الكاليبتوس والبلوط. واش انت مريض؟ نسمحوا في التوت القوق ونمشيو عند البلوط. انا كنقترح نترينو بعدا في ال terrain على الرملة ونديرو شوية ديال concentration، عاد نجيو نلعبوا في البحر وشكرا. ومنين غادي تجيب الرملة في ال terrain؟ بودريقه راه tâcheron، علاش ما يجيبش لينا شي فياج ديال الرمله؟ فياج ديال الرملة؟ تا مالك باغي تلوح الدالة؟ يلا وريوني حنة رجليكم. وبلاتي يا الدراري، الرملة ديال البحر فازكه، وهاد الرملة اللي جاب بودريقه ناشفه، راه خاصو ضروري يسقيها. واش انا حاط لكم قصريه ديال الكسكسو؟ حمد الله دبرت لكم على فياج ديال الرمله، نقسم لواحد الدالة وجبتو لكم. الدراري، بصير عنده الصح، راه الرملة خاصها تكون فازكه باش نحسوا براسنا لاعبين في البحر الابيض المتوسط. انا راه ما عندي حتى شي حل باش نفزك لكم هاد الرمله. الحالة الدراري، ونصلوا صلاة الاستسقاء ونجلسوا هنا حتى تطيح الشتا عاد نلعبوا هنا وشكرا.